ريتا الإسماعيلي العلوي فنانة تشكيلية. احنا اليوم متواجدين بمدينة أكادير في المعرض الدولي للفن المعاصر، تم الافتتاح ديالو لو 16، وحنا ان شاء الله هنا اليوم الثالث ديال هذا المهرجان. وبهذه المناسبة كنشكر الفنانة القديرة ديالنا الفنانة تشكيلية والمديرة ديال المعرض اخت نجاة الباز. وفيما يخص لي طابلو ديالي لي طرافو اللي خدمت عليهم، فانا خدمت على دو ستيل. D'abord, j'ai travaillé sur Frida Kahlo. C'est une grande artiste que je voulais lui rendre hommage avec mes deux tableaux, mes deux premiers tableaux. C'est une grande artiste pour moi. C'est un symbole de force et de persévérance. Le deuxième style, j'ai choisi de travailler sur le thème du cheval. J'ai travaillé avec une autre technique qui est la technique du collage. Et j'ai travaillé avec des boutons et des pièces antiques qui sont très jolies. Je trouve que c'est très joli. و انا نهار فرحانه بزاف حيت شاركت في هذا المعرض هذا اللي احتضن بزاف ديال الفنانين من دول مختلفه من جميع انحاء العالم، من لبنان، من السعوديه، من روسيا، من فرنسا. وكنشكر بزاف كاع الناس اللي ساهموا في هذا المعرض وبسببهم باش نجح. وعاود كنشكر الاخت نجاة الباز اللي بفضلها وصلنا للدوره الثالثه ديال هذا المهرجان، وكنتمنى نشارك ان شاء الله في دورات اخرين. شكرا.